السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. في la vidéo اللي جازت شفنا كيفاش نمونطيو موتور تاع l'essorage تاع العصير. هاوليك اليوم رايحين نشوفو كيفاش نديمونطيوه وكيفاش نتستيوه، est-ce que راهو يتمشى ولا راهو محروق. على بركة الله نبداو. كيما على بالنا نقدروا نفتحو من les vis هادو هامليك، واذا كان عندك l'espace تقدر تجبد الموتور تاعك منه برك. انا راح نجبد الموتور تاعي منه. الحاجة الاولى تفتح ال vis هذا، الحاجة ال deuxième تفتح les vis تاعك منا. نزيدو نحيو تريسيتي، دوكا خاوتي نجبدو الموتور تاعنا من les supports، نحو les supports في ثلاثة. نزيدو نحيو l'axe هذا، voilà كيما راكم تشوفو نحينا l'axe هذا، بقالنا غير الموتور وحدو. نفتحو الباب، نخرجو الموتور تاعنا. هكذا نكونو ديمونطينا الموتور تاعنا. بسم الله خاوتي، دوكا نشوفو كيفاش نتستيو الموتور تاعنا، est-ce que محروق ولا يمشي normal. الحاجة الاولى، شوفوا هنايا كاين brown، كاين blue، كاين black، وهذه ال M ال condensateur. واش نحتاجو حنايا؟ نحتاجو condensateur، نحتاجو خيط، كابل، ونحتاجو بريزا. Bon، ال condensateur تاعنا كيما هذه فيها زوج، فيها هادو زوج فيهم 10 unité farad، وهادو زوج فيهم 4. حنا نسحقو ال côté تاع ال quatre هذا اللي فيه ال marron وال gris. هنا خاوتي في ال moteur ال brown، ال marron، القهوي وال bleu يروحوا لل condensateur، وال black اللي راهو وحده يروح وحده مع الكابل. هاوليك الكحل يروح وحده، ال marron وال bleu يروحوا مع ال condensateur. واش يبقى لنا؟ يبقى لنا الخيط deuxième تاع ال prise، تاع ال prise نديروه مع واحد من هذا. تحب ديروه هنايا الموتور يدور لك هكا، يدور هذا ال côté. اذا درتوه في الازرق الموتور يدور ال côté هذا. حنا نديروه مع ال marron، ال moteur toujours يدور هكا. بسم الله خوتي، نمونطيو la prise. ال moteur تاعنا راهو يدور، وشنو faible، تقدر تحبسو بيدك، معناتها الموتور رايح. الموتور ما تقدرش تحبسو بيدك. هذا الموتور يتبدل خوتي parce que راهو faible.